هلو حبايبي، كل عام وانتم بألف خير، عساكم من عواده. اليوم لا عندكم مهدئ خلوا يمكم حتى نسمع القصة. يلا نبدأ على بركة الله وبسم الله. بقيت اباوع له واقف وعينه علي بحقد ونظراته اللامبالاة، وهذا وضعي وشقد شكلي تبهذل وهو حتى ما مهتم. باوعت لشالي، مديت ايدي اريد اخذه، مد رجله وشمر شالي بعيد، وبعده يباوع لي بنظرات تحسسني اني اضغط شي عنده. اصف شال ماكو. انكسر خاطري على نفسي، بس حكيت ويا حور: خلي اخذ شالي، ابوس ايدك الله يخليك. تقرب يمي ورفع ايده، فتح عيونه بحقد وتهديد. اصف: سمعتيني لو لا؟ جاوبته بنحيب واحس نفسي كرهت روحي. حور: سمعتك سمعتك. طلعت من الغرفة، سديت الباب ورايا، حتى شي برجلي ما لبست والقاع حارة، رجلي انلسعت. قعدت بالسطح وصيف البصرة والدنيا تصمت. ساعتين دشداشتي وشلت، حتى في ماكو. حطيت ايدي على راسي احس اشتعل نار، عيوني وقفت وبدا جسمي يتقلص. هذا اللي يصير بي قبل لا تجي الحالة. حور: يا رب دخيلك، وين اروح؟ راح اتخربط. قمت الوب، رحت ورا البيتونة، بالقوة مشيت. فتحت خزان المي، ذبيت على جسمي، ماكو فايدة، جاي اتشنج اكثر. ردت انزل بس بطلت، خلي ابقى هنا احسن ليشوفوني. مددت بالقاع الحارة وضاق النفس، بدت تشنج من اطرافي لحد ما اخر جسمي باكمله. بدت نوبة الصرع وانا اتخبط بالحايط والخزان والقاع المملية تراب وحصو ناعم، وراسي اللي ذب جراحة ودم بسبب ضربة جسمي الموجوع وقلبي المخزن. عضات لساني وزاد التشنج بداخلي، أتوسل بأهل البيت، زاد الرجيف بجسمي. بدت النوبة وخلصت وأنا وحدي. حاولت أحافظ على وعيي بس فقدت. صحيت على رفسة، صرخت: حور، عطشانة عطشانة. شايفين اللي يطلع من نوبة الصرع أول ما يصحى يحس بتشنج قوي بجسمه وألم فظيع بسبب الشد اللي يصير للجسم. باوعت الدنيا غروب، أصف واقف فوق راسي متشتف ايده ويباوع لي تعبانة وأحس نفسي سحت. رفعت له ايدي حتى يقومني، دفرها وداس عليها باثنين رجليه. كان لابس حذاء يريد يطلع للعيادة. باوعت له، ما عندي قوة احكي وياه ولا طاقة حتى ادفع رجله. حكيت وياه بهدوء: حور، ايدي ايدي. سحق وذب ثقله عليها، وخر رجله ورجع دفرني بخاصرتي. حاولت ادفع ضرباته، كان يتعمد يأذي كلياتي، دوم يضربني عليها. كورت نفسي واحتميت بالحايط منه. أصف: هاي انت لاعبة بالتانكي وفاتحته؟ حور: ايه. صوتي مخنوق من الهضم. أصف: خرب أبوك الكلب، لوثت الماي، العالم راح يصير بيها جرب من وراك. حور: ما مديت راسي، بس أخذت مي بإيدي وأنا ما بي جرب، والله ما بي. حط رجله على كتفي ودفره، وقعت بالقاع أبكي وهو يدفر بجسمي بغل، وكل ضرباته لو على راسي لو على خاصرتي. أصف: ما اكتفيتوا يا زبالة؟ رجلها راحت وهسه تضربين وجهها؟ لك 5 زرارات يا بنت القندرة، أشرب من دمك والله. أباوع له عيني بعينه، أحبس صوت صريخي لأن بس يسمعه يأذيني أكثر. وجهه أحسه يشتعل نار. عافني وابتعد شوية، سحلت نفسي سحل، وقفت يم التانكي ارتجي، هو يباوع لي. باثنين ايدي اخذت مي من التانكي وشربت. رجعت اشرب وما ارتوي، المي حار ومال غسل وسخ. قعدت واني احس بلعومي انصلخ اكثر. اجا جرني من دشداشتي، دفعني بالغرفة. اصف: يلا طبي للحمام ونزل اشتغلي جوا. اشر لي ادخل وراح، قعد على السرير واخذ موبايله. شافني لسه واقفة خزرني. اخذت ملابسي ورحت للحمام، ارتاحيت، بدلت وطلعت. شفته بعده قاعد ما رايح للعيادة. حور: البس شال؟ حاكيته بتردد وهو اصلا ما رفع راسه. اصف: لا. حور الله يخليك بداعة بنتك. أصف والله راح أقوم لك مرة ثانية وتعرفين شسوي بيك. بكيت على هضيمتي وكسرتي، بس أنزل هيج لو أنضرب على راسي وهو يوجعني، لو كلها تعيب وحلا وشمة يقلدن وينعاد موقف قبل شوية. حور بس هالمرة ما تحملت، طقيتها ببكية بصوت عالي. أصف أخذي وولي. رحت للكنتور طلعت شال لبسته وطلعت أنزل الدرج على كيف حتى خاف أتفاجأ بواحد على مود أفلت. نزلت شافتني بيبي قامت علي بهمة، أنا لزمت السكينة وقربتها على رقبتي، هي تفاجأت. فاطمة وخريها. حور إذا أذيتيني بشخطة وحدة أموت وأفضحكم. فاطمة نزليها وليش؟ وجهها صار أحمر، إيدها ترجف، عيونها دخنا ومفتوحة علي. حور لعد عوفيني. فاطمة عايفتك بس ذبيها قدامي. رجعتها على الكاونتر، هي ما أمنت، اجت اخذتها وتباوع لي. قعدت على الميز وتراقب ايش اسوي. بديت انظف المطبخ واعزله، سويت لهم عشاء كباب بوتيته وطماطة، سويت زلاطة والبيت هدوء. دخلت عمة دعاء للمطبخ وجهها أصفر، ارتبكت وإيدي قوة تاخذ شغل. تقربت يمي بس ما أشوف أي نظرة كره بعيونها. لزمت إذاناتي لوجهن خفيف وقربت وجهها من وجهي. دعاء أياش تنعاد يا حور دير بالك. فاطمة كافي دعاء عوفيها. حكت هيك وعنها على الجرارات. طلعت وأنا أباوع على بيبي. حور بيبي خلي شمة تساعدني، شنو الشغل طايح علي؟ حبابة بيبي والله أنا تعبانة ومريضة. فاطمة إيش بيك سرطان؟ شنو كأنك حصان؟ استوت موقعة بنت عمك وفاجقة راسها. حور أوف يا ربي. اجت شمة وأنا هلكت وتعبانة. نقلت المواعين وصفاه ما هو ماخذ عمو أزهر لما شايفه يبكي. عزلت على جهة ماعون طماطة وأنا بسبب الدواء قوي وبسرعة أجوع وإيدي ترعش. فاطمة شنو هذا الماعون اللي عزلتيه؟ شم الحور. فاطمة يا جايفة يا فقر يا بنت الفقر، بيت أهلها هذا وقاعدة تعزليها ماعون؟ رجعي لها الأكل لا أرفص ببطنك أطلع مصارينك. شمة لا بيبي مو قصدي، هاي رجعت. ابتسمت باستهزاء مو على مودي، الموقف ما عجبها وفرضت سيطرتها. يلا المهم آكل لأن ميتة جوع. طلعوا واجتمعوا على السفرة، قعدت آكل أحس إيدي ترجف ما أدري شبيه. سويت الشاي وحضرت المواعين وشكرتهن وكملت. قصي لك حور تعاي. رحت له. قصي دنقي حطيها لو تستنكفين. باوعت الأصف أصلا ما مهتم وجاي ياكل. حطيت الشطة ورحت. بالليل صعدت للغرفة نمت من التعب. قعدني أصف ونفس الشي ما ناسي. سحب الغطاء وكلام حقير كرهني بنفسي وبكل شي. ما تحملت انهاريت وخرت عنه. قعدت بالقاع أبكي وألطم وما أعرف شنو حكيت، بس أذيت نفسي لدرجة بقت الآثار على وجهي وشفت انشقت. غطيت نفسي، اجى هو وهم اتمدد ساكت. بعدين سحب البطانية وتغطى وياي. الصبح قعدت أنا وحدي، باوعت الساعة 10:30. إيش عجب خلوني نايمة ما أعرف. باوعت بوجهي خطوط حمر. غسلت ونزلت يمهم، حتى ما سلمت عليهم. تريقت وقمت أعزل البيت. شم اليوم طابخة وخابزة وصايرة أعصاب، بس ما تحملت ودبت حكي. شمة قامت بسمر بحكيها، كل حكيها بسامير. حور اي والله ما تشوفين شلون لفاش قصي، هم مطلقة وهم عجوز وزرقة وفقر وبت فقر. وشمرتها بسلة كانت يمي، اجت بقصتها صارت حمرة. ما أعرف شلون كان الكلام والفعل يطلع وحده، بس كثر القهر يخليك هجومي وتتصرف بغرابة. شمة هاي من الفقر وضربتي من؟ حور أهلك فقر ومطيرتشية وقتلة ونصابة. ذبت اللي بيدها وركضت. العمة دعاء تبكي ودموعها 10 10 وتحكي لها شلون ضربتها. اجت عمة دعاء دارتنا عليها، ضربتني راجدي اجى على خشمي، عيوني دمعت وعطست، فركت خشمي على كيف. حور شوف الجانب الإجرامي ايش قد قوي عندكم، تدرين بعد إذا مديتوا إيديكم علي أحرق البيت عليكم وأنتوا نايمين. دعاء: هاي وياي؟ حور: اي وياك، قابل ويا من؟ دعاء: شاربه شي؟ بيد شي؟ حور: خاف انتو شاربين، يمكن سكارة. دعاء: وليش حور؟ ايش راح اسكت هالمرة، وانتي شمة اذا طلع اللي صار القصي لو الاصف دقيقة ما تبقين ببيتي. تحكي وتمسح بدموعها. عفتهن وطلعت انظف الطرمة. يمثلون الحب، قتلوا طفولتنا وخياراتنا بالحياة. الله لا ينطي شكو واحد ظلمنا انا واخواني. مرت فترة شهرين وبدت تظهر علي اثار الحمل، بس بقيت ساكتة رغم تأكدت الاعراض كلها موجودة. ما اقول رجعوا مثل قبل، بس تحسنوا. اذا اكو واحد يأذيني ويجرحني هو اصف، ما غير تعامله بقد الشعرة، ويزيد لما يشوفهم عافوني. ما يدري حلا وشمة مطلعات روحي. قاعدة على سريري انتظره يرجع. باوعت الساعة 11:30 الليل. كنت اقلد على الحوامل بشهر واحد ويخلن ايديهن على بطنهن. والله اني من هسه احب الروح اللي ببطني، وايدي دوم عليها وفرحانة بيه. دخل للغرفة يفر بسويج السيارة وجقارته بحلقة، وايده الثانية شايل بيها باكيته وتليفونه، حتى ما باوع علي. وقفت ورحت يمه. حور: اصف خير؟ لزمت ايدي خليتها على بطني. وخر ايدي بقرف، مسحها ببنطرونه. دنقت ورجعت ايدي على بطني. عبالك اعتذر للجنين عن حركة ابوه هيج، كأنه اواسيه. حور: اعتقد اني حامل. رفعت عيوني يلمعن بفرح. دار وجهه واخذ اخر نفس من جقارته، نفذ الدخان بالهواء وحطها بالطفاية. اصف: وشنو يعني؟ حتى البزونة تحبل وتجيب 7 مو واحد. يلا حضري للحمام. جهزت الهياء وما اعرف شو اقول، بس بقيت اكل بشفايفي. رجعت لمكاني، هو دخل للحمام. حطيت ايدي على بطني واحكي بعطف. حور: لا تخاف حبيبي، انا اربيك، انا حيل حنونة. باوع ذول الاذوني كلهم حنيت عليهم، وكنت مستعدة اذب روحي بالنار على مودهم، ما بالك انت؟ والله افديك بروحي وعيوني، ولو اقدر ابوس بطني وكان بستك واعوضك عن الحركة اللي اشوفها بالافلام لما الاب يبوس بطن الام. كنت بوقتها بداية حملي، اليوم 9/11/2014. قعدت من الصبح وبديت اشتغل. هدوء البيت يخليني انجن. زوجة أصف غلا عدنا وياهم بتهم حور. انقهرت لما أخذها أصف لغرفتنا، بس هو كل شن آخذ من عندي. بقت على هاي وأوامرهم ما تخلص، جيبوا ودي، ما حد يساعدني. طلعت أخبز وهدرت الأكل على النار الهادية. شغلت التنور وخبزت. جاي أصفق بالشنقة، طلع عصف مثل العاصفة. اجا يمي صم ايديه وضربني على راسي، عيوني غوشت من قوة الضربة. طلعت وراه غلا لزمته، والخبزات اللي بالتنور احترقن. طفيت التنور ورحت غسلت وجهي لأن عيوني غوشن فد مرة. واقفة أغسل ضربني على ظهري برجله. عطت. أصف: كلبة بنت الكلب، شنو أصيح ليش ما تجين؟ يحكي ويأشر بيده بانفعال، خازرني وفاتح عيونه. غلا: عوفها ما عبالي تخبز يا عيني، قابل تنقسم 100، عندها شغل كان صحتني. هم يحجون واني قاعدة بالقاع، ما ادري صار بيه. ملفلفة نفسي بالحجاب، صح حواجبي طالعات، بس شعري بعده وثقتي بنفسي صفر، يعني استحي واحاول اخفي وجهي. حور: جر شالي حتى يهيني قدامها. المرة اي شي يسوي بيها بس لا تطعنها بهالطريقة، صعبة حيل صعبة، بس ما يدري اني ذبحني بسكين عمية هسه. غلا: اوي يا معود رجع لخاطري، اوف شجاك، اخذها للطبيب يشوف راسها شبيه. اصف: لعبت نفسك مو؟ غلا: لا تحاول هيش، بس خطية. قمت غسلت وجهي ورجعت للتنور بدون ما اخذ شالي. باوعت للمراية، شكلي فعلا مو حلو، ابد مو حلو. هي دخلت وانا بغيت اخبز صاحبية. اصف: تعالي لبسي شالك، مو العالم لعبت نفسها. حور: خلي اكمل الخبز لا يحترق. بقى يفتر يروح ويرجع، تالي صاح. اصف: جاي اقول لبسيه. ما رديت عليه. طب للبيت واحسه يضرب القاع من يمشي من كثر ما عصبي. خلصت الخبز، جريت شالي لبسته. البنات بالمطبخ يسولفن. باوعت الساعة ب12:30. صبيت الغدا، مديت السفرة ونقلت الأكل. شمة نقلته وياي، يمكن عندها طاقة اليوم. مرت من يمي بيبي فاطمة قاعدة بمكانها المعتاد. الكبر يتعب الناس ويهديها ويقتربون من رب العالمين، إلا هي زادها ظلم وعنفوان. كملت الصاب وحلا واقفة تشاور شمة، كره وحقارة بعيونها خلني أنصدم، وأنا اللي أقول هاي العائلة كل شي يطلع منها، ما كذبت. شالت الجدر، توجهت يم الزبالة وذبت الأكل بالسطلة، خلته وطلعت تركض. يلا المهم مصطفى مو هنا، وأنا روحي مبهوتة، أكلي أبد مو زين. طلعت طماطية وخيارة وسويتهن بلفة وأكلت. قمت سويت شاي ورحمة على أهله اللي يقول لي روحي نامي. أحس راسي صار طبل وعيوني غوشت. خلصوا وصبيت الشاي ودزيته. غلا روحي نامي، أكيد تعبتي، المواعين أنا والبنات نغسلهم. ابتسمت لها ما قلت لا وصعدت. طبيت للحمام، غسلت وطلعت. مديت ايدي افتح باب غرفة مصطفى، لقيتها مقفولة. هاي شنو؟ عود يريد يحيرني، هم ماخذين غرفتي واضطر اروح اقول له وين انام. اخذت مندر ورحت لغرفتي القديمة، فرشتها ونمت. من التعب ما يهمني شي، المهم انام. دبيت روحي ونمت، ما حد قعدني لحد ما قعدت من وحدي شبعانة نوم. فركت عيوني، لبست توربان، طلعت غسلت، نزلت على كيف. البيت هدوء، الساعة ب8. بالصالة قاعدات عمة دعاء وبيبي. سلمت وما ردن علي، بس حركن راسهن. جددت صليت وخلصت. بقيت قاعدة بالمطبخ صافنة، جوعانة، بس بقيت انتظر على ما يجون. مالي خلق اسوي اكل مرتين، يجون واخليها فد مرة. بقيت انتظرهم. الساعة ب9 رجعوا للبيت. دقوا هورن، فتح الباب، دخلوا السيارات. نزل أصف من سيارته شايل بنته، وغلا تمشي ولازمة ايد أصف، وهو بالايد الثانية شايل بنته، راسها على متنه ويبوس بخدودها. من ورا نزلت فاطمة وحلا، والسيارة الثانية شمة وقصي. سديت الباب ورجعت للمطبخ، ما حد سلم، بس غلا قالت هلو. جايبين عشا وياهم العمة وبيبي. عود أنا بغيت انتظرهم، تالي رايحين مطعم. يلا اتعشن والعلاليق انذبت بالزبل. أصف شاي شاي. سويت الشاي على السريع، أخذت الاستكانات قعدت أصب لهم وأوزع واحد واحد. هذا الماي مد إيده وياخذ، أضطر أنزل الصينية أحط الاستكان وأرجع أكمل. الوحيدة كانت حبابة هي غلا، ما أذتني أبد. الساعة ب11 كملن، راح لغرفته أصف، أخذ مرته وبنته وراحوا لغرفتي. جعت وبالقوة أمشي، رحت أريد أفتح الثلاجة مقفولة، رحت للمجمدة هم مقفولة. حلا تدورين على المفتاح جوعية؟ حور أول شي احترموا نفسك، مو جوعية. شي ثاني وين المفتاح؟ شمرته بالقاع، دنقت أريد آخذه، ضربتني على راسي. سكتت وأخذته، وقفت شوية لأن صايرة أدوخ، بس واحد يأذي راسي. أريد أفتح الثلاجة، رجعت ضربتني، غمضت عيوني حيل. هزيت راسي وأريد أحط القفل، جرت الشال، انفتح الدنبوس، زلق رقبتي. من حرقة قلبي شمرتها بالمفتاح، لزمتها من شعرها، جرتها للقاع، قطعتها تقطع. هي بهتت ما تعرف شو تسوي، بس ايدها على وجهها وتصيح. قمت عنها وهي بعدها بالقاع، تفلت عليها. حور طاح حظك يا كلبة، وطاح حظ اخلاقك، حاقدة تف عليك. نزلوا كلهم يصيحون شكو شكو. حلا ماما قطعتني، شوف ايش سوت بيا. تبكي وتمسح دموعها ووجهها احمر. اصف ليش ليش؟ حلا تقول ليش ما جبتوا لي وياكم اكل؟ ضربتني لان ضاجت ما بيها حيل تطبخ لروحها. غلا صدق كذب هيك تسوين؟ قحط اكل؟ 24 ساعة تشتغلين ما تقدرين تسوين اكل؟ رجعت تباوع الحلا بعدم تصديق. حور لا مو هيك كذب. أصف صعدا كل وحدة لغرفتها. حلا مو قبل ما تاخذ حقي. أشر لها براسه إيه. هي سكتت وصعدت، وراها راحت غلا، وكل واحد رجع لمكانه. أصف إيش سويتي؟ حور ضربتها وتستاهل. أصف ما تتوبين انتي؟ ليش تسوي بيك؟ أحبسش؟ أقول هاي مخبلة، أوديش للمصحة. حور كل شي يطلع منكم. أصف لو مو حامل كان نهيتش. حمدي ربك وشكري، بختش باللي ببطنش. صعد للغرفة وعافني، أصلا نفسي انسدت. بقيت شوية وصعدت للغرفة، كانت باردة لأن ما مفروشة. أخذت المندر وطلعت للصالة أتدفى. نمت بعد تعب، صحيت على بجي حور بت أصف، وشلون تحجي وياهم ما تريد تنام. باوعت الساعة ب2:30. شوية انفتحت الباب، طلعت غلا لابسة ثوب نوم أحمر مبين من جوا الروب. باوعت هذا الروب مالتي، أكذب إذا أقول ما انقهرت. طالعة من غرفتي لابسة روبي، تقريبا شنو كان اللي صار إلها؟ أخذت بتها للمغاسل، مرت من يمي شافتني قاعدة. غلا ها حور قاعدة عجب؟ حور بطني توجعني شوية وأنام. غلا عذريني لبست الروب مالتك بدون ما أستأذنك، بس اضطريت عالسرعة لبسته. حور لا عادي ما صار شي. كملت طريقها وأنا درت وجهي للحايط، غمضت عيوني. طلع وراها أصف، أنعل أبوك طيرت النومة من عيني. إجا وقف يم راسي، خفت لا يرفسني بسرعة. قعدت استغرب، قومي سوي لي شاي وجيبيه للغرفة. بالقوة قمت، جسمي مهدود من التعب. هيك الإحساس مثل الواحد البردان وملابسه مبللة ويحس العظم منخور من الألم. نزلت على كيفي وصوت النفس ينسمع. سويت شاي وصعدت للغرفة، دقيت الباب صاح دخلي. دخلت للغرفة، كان قاعد على السرير وغلا متمددة يمه تقلب بتليفونها. حور نايمة على صدره. حور هذا الشاي. حطيته يمه وطلعت أمشي على كيف. حط موبايله على الشحن. التفتت متفاجئة، هاي غلا؟ الله لا يحط أحد بموقفي. باوعت الأصف ما مهتم، يحكي ويا حور حتى تنام. غلا لأن أنت واقفة وما بي حيل أقوم. هزيت راسي وأخذت تليفونها حطيته على الشحن. طلعت من الغرفة، سمعت صوت راجدي وصرخة غلا. رحت لفراشي نمت خالية من المشاعر، والكاسر ظهري مصطفى ما يقبل يطلع، واللي ببطني لو علي شاردة من زمان. الصبح قعدت الساعة 8 على صوت حور بتأصف تبكي. أخذت دشداشتي وطبيت الحمام، شعر استوى بادي يطلع، وجهي متشوه من الراجديات أحمر، مكان تجلط الدم وأزرق. فتحت الدوش وقفت جوا المي، أخذت الشامبو ولوشن الجسم، حطيت الشامبو على شعري اللي شكشك فرحانة بيه. اندقت باب الحمام. أصف منو بالحمام؟ حور أني. أصف طلعي بنت الخرا لا أشعل أبوش الكلب. حور بس أغسل وأطلع. أصف طلعي بنت الزمال طلعي، أحسب لك لل5، 1 2 3. حور طالعة والله طالعة، بس ألبس دشداشتي. بكيت وألبس بسرعة حتى راسي ما غسلته من الشامبو. ملابس داخلية ما لبست، واللوشن بقى بجسمي أحسه دبق. صاح 4 ويا ما قال 5 طلعت. وخرني ودخل، ورحت لمكاني تلفلفت بالبطانية، الدنيا باردة، مستحية من جسمي لازقة علي الدشداشة وتفاصيل جسمي مبينة. مرت من يمي مرت قصي، باوعت لي، سويت ريوق؟ حور واللي منا شوية وأنزل. شمة نزلي خاتون، شنو اديش محناية؟ يلا قدامي، رجلي يريد ريوق. حور روحي منا. اجت جرت البطانية تريد توخرها مني حتى أنزل، خجلت ظليت أجرجرها بيها وأبكي. حور عوفيني عوفيني، عضتها من إيدها بكل قوتي، هسه ضربتني وخرمشت إيدي، ظليت أجر البطانية الدهداشة منقعة وجسمي مبين. طلع قصي شافها، قصي شكو؟ شمة ما تقبل تنزل تسوي ريوق، فوق ما البارحة ضاربة حلا وهسه عضت إيدي. راحت يمه تتبشبش. اجا يمي جر البطانية، دفعني وصفقني راجدي، وشمة ورا تضرب على متني، وأنا أهمش مثل الغرقان أوخر بإيدينهم. حور حباب قصي بس أبدل وأنزل. طلع أصف شافهم ملتمين علي، كل واحد يضرب من جهة. أصف وخروا كلاب. تقرب القصي هفه ببوكس من يمي توجعت. شمة ما تقبل تنزل تسوي ريوق، ما سوينا لها شي. أصف يا كلب ابن كلب سمح لكم تضربوها. قصي شنو ما تقبل الواحد يحاكيها؟ نسيت لو شنو؟ بسببها انقتل ابوك واختك حياتها شبه انتهت. اصف لو ناسي ما كان هذا حالها، كان هسه انتم تتلوقون الها وشمة باقية وياها مثل اول اللي سوته، واللي راح اسويه ما حد يتدخل بيه، واياك اشوفك انت لو مرتك واحد يمد ايده عليها، لانه ربك تنكسر واعلقها برقابكم. طب الغرفته وطبق الباب وقصي مشى ورا شمه. اخذت دشداشة ثانية ورحت للحمام، غسلت وبدلت، نشفت جسمي وطلعت. حطيت الكب الصوف على جسمي حتى ادفى. غلا واقفة تغسل، شافتني حكت. غلا صباح الخير. حور صباح النور. غلا ابقي هنا هسه اجيك. استغربت شو تريد؟ راحت شوية ورجعت بيها اثنين توربانات شتويات، واحد اسود وواحد بنفسجي غامق، بيه فيونتة صغيرة من الجانب. غلا هاش لبسي ذني، البارحة جبتهم إليك بس نسيت أعطيك إياهم، فرحت بيهم حيل. أخذتهن منها وشكرتها. إحنا لابسين أسود فلبست التوربان الأسود، حلو ومنقش أحلى من ذنيك. بالليل أصف ما أجى للبيت، بغينا قاعدين الساعة صارت ب2:30. عمة ذبحت نفسها تبكي وتلطم، غلا تبكي، أني قاعدة على الدرج أباوع لهم، ما أعرف أريد أبكي ما أقدر، بس أحس شفايفي تتحرك بالدعاء، أحس قلبي مقبوض. اندقت باب البيت، راح قصي يفتحه، اثنين زلم نطوا أصف وراحوا دخله. قصي يمشي على الكيف. عمتي شهقت وضربت على صدرها، وبيبيتي صيحات والبنات يبكن أكثر. دعاء سكران ولك ليش؟ بمراهقتك ما سويتها، ولك بأول شبابك ما سويت. منين أجيب سلمان؟ منين؟ أصف يمه كتلة ورجلك مات. دعاء لو ميت مكانه ولا شفتك هيج. أصف يمه أنا أحب حور. قصي هذا اللي خلاك تسكر مو؟ دفع قصي وقعد على الدرج يمي، لزم ايدي كشيت واخذتها بحضني، رجع جرها وباسها ويدندن. اميرتي ام شعر اشقر شمحلاها، ياهو زعلها وبكت، حوريتي زعلت ما رضت، محبوبها ميت ترجي يمها. سكت ورجع حكى حوريتي، سكت ورجع يغني ويهذي، وتأثير الخمر حيل قوي عليه. هيلا يا رمانة حوريتي زعلانة، حكى ويقطع بكلامه ويجره. أصف عوفيني سكران أريد أسكر من حقي، تعاي نام بغرفتنا وابنك جيبيه وياك، لا لا خليه ببطنك. ولهنا حبايبي وتنتهي قصتنا. وأصف قام يمشخط، ضحكني آخر شي، رغم ما متألمة على حور قمت أضحك على أصف. يلا حبايبي وباي.